هشام TGV يقول لك راقبوا ما تقوله السنتكم. دوك نفهمها لك، على بالي ما فهمتهاش. عندها 4 jours ولا 5 jours دارت هضره باللي هشام TGV دخل الحبس. صحابك les intimes بارطاجوها، ديروها story، les chanteurs صحابك حطوها تاني. الناس كاع قالت لك هشام TGV في الحبس، les pages كاع بارطاجوها، ما حطوا لك، خدموا لك فوتو تاع ب les menottes وكاع لغاو عليك نيشان. ما لغاوش عليك، انت جيت على روحك. دوك نحكي لك علاه، تبعني دوك تفهم. كاين ناس des commentaires طلعت لك سراحه وكاع، كاين les commentaires مليح راه الدولة تنقي فيهم، كاين اللي ما عرفوش، كاين اللي قال لك الحق الاخرى. كاين، المهم هذا ماشي الموضوع تاعي. الموضوع تاعي واحد اخر. انا الموضوع تاعي صحة المعلومة من عدمها. دوك نفهمها لك هذه. متى هو خوتي ما كان لا في الحبس. رسالة موجهة لك، انت ما كنت لا في الحبس لا والو. انت درتها داخله في ال show هذه للترويج للاغنية جديده، باش دير هكا شغل عفسه هكا الحس للاغنية الجديدة اللي غادي تخرج. بصح لغيت على روحك لغوه، ما كانش TGV خويا. دوك نفهمك انا، تبع القصة وتفهم. سيدنا يوسف كي كان في الحبس وطول في الحبس، قال له يا ربي زعما طولت في الحبس. ربي قال له سألت السجن فأعطيناك، لو سألت العافية لعافيناك. سيدنا يوسف كي ما قدش قومه قال له يا ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. زعما يا ربي يدعوني صوالح ما قدش نديرهم، زعما يا ربي الحبس ولا شراب يقول يدير. قالوها في الحبس، صحيح هو غير هدرها قالوها في الحبس. عليه يقول لك البلاء موكل بالقدر. طيب بلاء موكل، بالامام مالك يقول لك البلاء موكل بالقدر. انت هنا راك لاغي على روحك سي محمد، انت راك في امان ربي على خاطر les vues راك درت، راك لغيت على روحك بالحبس. قادر ابواب السماء راها مفتوحة في ديك اللغوه اللي قلت لهم باغي ندير قالب تاع انا دخلت الحبس. قادر ربي تكون هذيك ابواب مفتوحة تتقبل ديك الدعوة تاعك، تلقى روحك في الحبس. اقسم بالله راني خايف عليك. هاني عطيتك قصة تاع سيدنا يوسف، غادي نحكي لك، بغيت تامن بغيت ما تامنش. اقسم بالله الذي لا اله الا هو هذه صرات لي انا. على راني نقول لك des fois غادي نحكي لك، des fois تكون غير كاره في حياتك في الدار، تقول لهم انا كرهت من انا الحبس ولا انتم، تلقى في الحبس. تلقاوها تقول لها خي السبيطار ولا تلقى في السبيطار. غير انت غير تهضرها تصرى لك. امري انا كنت خارجه ديك الاغنية تاع قناوي هذه، اقسم بالله مازال صاحبي كلمة. الاغنية تاع قناوي داك تاع اه يا ماما من مشيتي ولدك اجرال وراه معاه مشيت الحبس والله ما داير والو، غادية بيا وما مستوعبش كاني في شي حلمه. اقسم بالله لو كنت كل يوم هذا الكوبلي كنت حافظه نضل نغني، نجي طالع chambre تي نقولها لامه. اما لي قسما بالله لا صرات لي انا، هما ما كانتش في الدار، طاحوا les perquisitions، داوني الحبس. ما على باليش انا ماشي دايني منا ال cellule، ما باليش كاع عليه، يبحثوني ما باليش كاع عليه. تا وصلت وحكاو لي. اما لي des fois تهضر هضره، كاين بزاف ناس يتفرجوا فيا هنايا، ناس حكا ولا قناط قال لها عمي الحبس ولا نتوما قالوا عم جمع في الحبس، ما على بالهاش كاع علاه. على راني نقول لك باللي نتايا على خاطر les vues غير على روحك. لا هو الله يجيب الخير خويا، الله يسلكك. انا نشوف انا ال domaine نعرفها غير نعرفها خير منك، parce que في شحال في هاد les réseaux نعرف صوالح. كاين اللي يدير صوالح، كاين اللي دير روحها بلي مات باش يشيع. انا نعرف كاين اللي راه اللي عارفينهم يروحوا حتى الطلبة. انت درت هذا قالبك، انت نيتك، مانيش نقول لك انت نيتك باش تدخل تضرب لك في الداخلة في ال show زعما باش تضرب لك succès. خويا فري شكلتها هذه وهذه صرات غلطه وما تعاودهاش. النصيحة تاع خوت والسلام عليكم. ودعي ربي، قول يا ربي اسمح لي، خاطرني نعرف بلي هذه درتها انت vrai واعر. des fois تلغى على روحك تلقى روحك في هذيك صاي. والسلام عليكم. إيه. mais خوتي ما كان لا حبس لا والو، هو دار قالب اللي دخل الحبس باش الناس قاعد تشوف قاعة التالية يخرج لكم اغنية جديدة تاع حبس. واعر اخويا، حرز روحك. السلام عليكم.